السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم احمد محمدي في حلقة جديدة من كورسنا، كورس تعلم برمجة الألعاب. وبنستخدم في الكورس ده برنامج سي بلس بلس. هنعمل بروجكت جديد عشان نعمل اللعبة بتاعتنا. احنا لسه في الانترودكشن، فاحنا بنعمل اللي هي البيزك. نقول مثلا جيم بيزك. اوكي، نكست. برضه هنسيب كل حاجة زي ما هي وندوس فينيش. اوكي، نمسح الحاجات دي كلها ونمسح ده كمان. احنا هنستخدم الاي او ستريم. اوكي، ونبدأ في كتابة ال variables. هنقول مثلا يوزنج الأول كده، نستخدم النيم سبيس بتاعنا اللي هو ال std. ماشي، وبعد كده هنقول int زي ما اتفقنا difficulty. أيوة، هيساوي 10. وال والانبوت بتاعنا هتساوي مثلا، هي تقول هنبدأ من صفر أو لأ نخليها ان هي شارج. ماشي، نختار لها سنجل كوت. وهنبدأ بقى الانت اللور باوند، قلنا هنبدأ من صفر. والانت خليها الأبر أحسن. هيساوي هنا difficulty زائد 1. ليه كده؟ difficulty زائد 1. وانت الماي جيس يساوي 0. وهنا انت لاست جيس يساوي رقم مش من خارج اساسا الارقام اللي هي اللور ديت، فهنستخدم -1. نعمل الانت مين اللي هيبدأ من عندها السيستم. هنكتب while الفانكشن الأولى play game طول ما هي true هتفضل جوا هنا. وهنقول ايه جواها هتبقى while سوري، هنا ده من منيو، من المن بلاي جيم دي. سوري، هنا كده هي لازم تبقى المين منيو هي اللي فوق. عشان المنيو هي اللي فوق، هي اللي أكبر من ديت. هنقول هنا مين منيو. ماشي، وبعد كده هنروح على نكريت، ناخدها كوبي كده كده. هنقول طبعا دي تبقى نوعها بوليان. والمين منيو اهوت، نفتح قوس. سوري، دي طالما انتجر هتبقى ريتيرن 0 عشان يبقى لنا مظبوط. نبدأ هنا بقى، نبدأ نعمل المين منيو بتاعتنا. نقول سي اوت
welcome to the basic game. and L وبعد كده while true طول ما الحادث سليم من غير بريك. خليه دايما يرتيرن true. خليك قصدي شغال على طول return true. خليك شغال على طول ماشي. احنا قلنا هنا سي اوت هنقول ايه 1 play game سي اوت ونعمل 2 دوت exit the game. بس انا هتبدأ تاخد منه الانبوت بتاعه. تقول له سي اوت سوري اعمل له العلامة ديت عشان يدخل تحتيها ويدخل بعديها السي ان بتاعه سي ان. هنقول ايه طبعا هياخد الانبوت بتاعه هنا جي منه من اليوزر طبعا. وبعد كده هيتشيك كل مرة على الانبوت دوت اف ان دوت يساوي مثلا 1 يبقى then return true else if مثلا input يساوي 2 سوري ده كاركتر يعني بياخد سنجل كوت مش سترينج عشان ياخد دبل كوت. صح معايا كده يا جدعان. return false او زي ما قلنا دي كده الفانكشن دي خلصت. قلنا ان هو هيشوف الانبوت لو 1 هيريتيرن ترو ماشي يبقى احنا هنرجع هنا ترو ماشي. فولس هيستمر جوه الدايره دي يسألك نفس السؤال تاني. 1 بلاي جيم 2 exit loses game ماشي. نيجي بقى بعديها دي كده خلاص احنا خلصنا البوليان من منيو. هنيجي على البلاي جيم برضه هتبقى بوليان هنستخدم فانكشنز تانية زي show story و reset games وبعد كده هنقول while الانبوت لا يساوي y
insert world و draw graphics وبعد كده get an input from user. وبعد كده هنقول هنا return game over screen، رجع لي في الاخر الجيم اوفر سكرين بتاعتك. كل دي ميثودز احنا ما كتبناهاش. هنبدأ بأول واحدة اللي هي سوري، الميثودز دي اللي هي بتاعت اللعبة ذات نفسها. هنبدأ بأول واحدة منهم اللي هي ايه؟ الشو ستوري، اللي هي بتاعت اللعبة زي ما احنا شرحناها قبل كده. دي هتبقى void عادية، void show story. اوكي سوري. see out. لا الأول هنحدد الانبوت لأن انت لسه بادئ اللعبة. هيساوي n ماشي. بعد كده هتقول له see out once upon a time سوري دي مش upon، كده صح. once upon a time ذات مرة بلا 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 ديل سيات. هنقول ايه؟ you sought a number between 0 and difficulty and then وهنا see out ولا لا؟ خلاص هو دخل كده. هنقول وعايزين نتأكد ان هو مش مدخل الواي. see out هيقول لك have you got one y n yes ولا no. هتدخل هنا كمان علامة استفهام. هتدخل انت بقى بالسي ان. تدخل هنا الانبوت. طبعا لو دخل واي سوري الانبوت لازم نعمل علامتين دولت كده. ايوه لو دخل الواي هتطلعه، لكن لو دخل ان اف ان input لا يساوي واي، يبقى تقول له see out have you سوري هنقول له see out. نقول له ايه بقى؟ نقول له اوكي we will أو I will wait a bit. استناك شوية ماشي. بس كده يعني هو احنا بنقول له لو ما
دخلتش. لو دخلت واي، لو دخلت حاجة تانية غير الواي يبقى انت مش معاك رقم. اوكي يعني استنى شوية. ماشي، ومثلا ننزل سطر كمان سي اوت عشان يبقى واضح. دي لما طبعا لو نزل حاجة تانية ننزل سطر، وبعد كده ايه، لان هو هيطلع من هنا شو ستوري هيروح على الريست جيم، فنخليه ينزل سطر عشان يفصل الدالة ديت عن ديت. اهو. كده خلصنا ديت، نروح على ديت. هنقول ايه، void reset game. بس هنا اللور باوند هنرجعه لصفر لانه هيلعب لعبة جديدة. وهنا الابر باوند هيخليه difficulty زائد واحد، زي الوضع اللي احنا دخلناهم عليه في الأول. input هيساوي خليه n. ماشي، لأن خلاص احنا خلاص خدنا كل الانبوت ده دخلناه كله المرة اللي فاتت، واستخدمناه في حاجات تانية. عاوزين بقى نستخدمه للدوال التانية، فرجعه تاني لان اللي هو الوضع لأ نو. ماشي. وبعدين احنا عملنا الشو ستوري ريسيتنج جيمز. وبعدين بقى هنروح بقى الابديتس وورلد. بما انك دخلت انبوتس معينة، الورلد هيتفاعل بقى معاك فيها. الابديت وورلد دي هنخليها بولين. ابديت وورلد. وبعد كده هنكتب هنا مثلا ايه الماي جيس. الجهاز هيتفاعل معاه هيساوي اللور باوند زائد الهاير باوند اللي هو الابر باوند. احنا نجمعهم هما الاتنين. تمام كده. وبعد كده نقسمهم على اتنين. ماشي، يطلع عدد ثابت كل مرة. لو بقى اللاست جيس يساوي الماي جيس لو دوت سوا دوت، يبقى انت كده بتستعبط، مش انت جاي تهزر. على رأي الفنان يحيى الفخراني في فيلم الكيف، انا جاي اهرج. يعني يقول لك you are cheating. وبس يعني كده. علامات تعجب احسن. you are cheat. ونقفل هنا ونعمل ننزل خط لاين وريتيرن فولس. خلاص هخرج منه لان هو ده الاخ ده نصاب. ماشي. طيب افرض هو لأ، هيبقى هنقول له ايه هنا، هنقول له last guess اللي هو سوري الخانة بتاعت last guess هتساوي الجست اللي انت لسه حاطه دلوقتي my guess. هندخل دوت في الخانة ديت return true. اوكي احنا كده خلصنا دوت كمان. هنروح على درو جرافيكس. درو جرافيكس نستخدمها فويد. انت هترسم المفروض جرافيكس فيها بس احنا هنكتب كلام، مش هنستخدم لسه الجرافيكس. ان شاء الله مع اول محاضرة هنبدأ نشرح ازاي نتعامل مع المكتبة
اللي بتستخدم الاوبن جي ال والحاجات ديت، بس مش موضوعنا دلوقتي. سي اوت، في ايه سي اوت، I think I think it's وهيقوم جاي لك ايه الماي جيس. هاي لك علامة استفهام مثلا، ونقول له am I am I right، وعلامة تعجب كده، وبعد كده ندل بعد كده سي اوت. نبدأ بقى نقول له بقى لا، يبدأ يقول لك بقى ال مثلا لو لا الرقم دوت أقل شوية، ماشي. ونحط هنا عند ال سي اوت. هنقول له مثلا هتكتب اتش لو هو هاير كده، لو هو أعلى شوية، ماشي. وبرضو الاند ال عشان ننزل سطر. طيب لو هو بقى مساوي هنقول له مثلا ايه واي يس. يعني هو الرقم ده اللي انت فكرت بيه هو نفسه اللي انا كتبته، ماشي. ده ايه الوضع في درو جرافيكس. ناخد بقى الانبوت بقى جيت انبوت من اليوزر، ودي هتبقى void. ماشي. هنقول فيها ايه دي بقى؟ هنقول فيها اول حاجة طبعا هي جيت انبوت، تبقى سي ان انبوت. اول حاجة تاخد الانبوت بتاعك اللي هو اللي الموجود في الدرو جرافيكس اللي قبليها، يعني ده سي ان انبوت. وهتقول له بقى هنا نعمل سويتش كيس، سويتش سوري سويتش الكيس بتاعتنا هنا انبوت. ايه الموضوع النهارده الكومبايلر ماله معاني معايا كده ليه؟ انبوت لازم انا ادوس انتر وما يكمليش هو الشغل. ما علينا. انبوت كيس ال. لو في ال احط هنا الابر باوند هيساوي ماي جيس. قرب منه العمل، قصدي الماي جيس خليه حطه في الابر باوند بحيث ان هو يبقى اقصى حاجه ممكن الراجل يفكر فيها هو دوت الرقم دوت. لما نقول له ان دوت ايه لا ده اقل شويه، يبقى انت خلاص بقى انت مش محتاج الارقام الاكتر، فتخلي اعلى حاجه التفكير بتاعك، ماشي. وعلامة استفهام طبعا في بريك للناس اللي عارفين القاعدة دي. مش عارف يراجع كورس تعلم برمجة واستخدام لغة السي بلس بلس، الحاجات دي كلها مشروحة. القواعد اللي هي اف وسويتش واللوبس والحاجات ديت. كيس هبقى كده طبعا عاوز مش اللي هو اتش. هنقول هنا اللور باوند هيساوي ماي جيس
وبعد كده كان في الواي، هنقوم جينا قايلين له ايه بقى، سي اوت يا، وبعد كده اند لاين والبريك بتاعتنا حسب السنتكس ما عايز. تمام كده. وبس كده بالنسبة للجيت انبوت. فاضل لنا لو هي صح طبعا، ماشي. وبعد كده فاضل لنا الجيم اوفر سكرين. طبيعي الجيم اوفر سكرين هنخليها بوليان، مثلا ننزل في السطر هنقول سي اوت جيم اوفر هنقول هنا ايه play again and L، وهندخل سي ان، ندخل الانبوت بتاعنا اف واي، نقول هنا ريتيرن ترو. لو ادخل واي عاوز يلعب تاني يبقى اوكي، يرجع تاني للعبة. else ري سوري فالس، لا طالما انا رجعت له فرص يبقى هيخرج بره اللعبة تاني خالص. كده يبقى كتبنا اللعبة التخيلية بتاعتنا. ما فاضلش غير حاجة واحدة بس، زي ما قلت لكم ان المين يا اما تكتب كل حاجة قبليها، يا اما تاخد بقى بعد كده الحاجات دي كلها وتحطها في المكان الخاص بالبروتوتايب هنا مثلا. فايد هنا ده ميثود، هناخد بس البروتوتايب بتاعت كل ميثود. ابديت وورلد دي كان نوعها ايه؟ ابديت وورلد بوليان، معلش. وبعد كده درو جرافيكس، كده جيت انبوت، وبعد كده جيم اوفر سكرين. كده احنا حاطين البروتوتايب بتاع كل الفانكشنز اللي احنا استخدمناها
هنا قبل الفانكشن مين، ونرن اللعبة بتاعتنا كده. اهو يقول لك بلاي جيم ولا اكزيت جيم، هنقول له بلاي جيم. هيقول لك once upon a time you thought number between 0 and 10. هنقول مثلا احنا مفكرين في رقم 4 مثلا، هنقول له مثلا يس. هيقول لك الرقم ده 5، لا هو أقل شوية، هنقوم جينا قايل له ال. قال لك هو 2، هنقول لك لا هو أعلى شوية higher. هو 3، لا هنقول له هو higher شوية. لو هو 4 هتقول له يس اوكي جيم اوفر بلاي جيم. يا صح كده، شوف يعني هو خمن يعني الرقم. يا جيم اوفر بلاي جيم يس اور نوت. يس هتكمل، النوت هتطلع بره. اللعبه دي انا هحطها لكم في الملحقات. اللي عاوز يعمل لها ده الكود ده يعمله داونلود عشان يطلع عليه اكتر ويستفيد منه اكتر. واتمنى تكون المحاضره دي فادتكم. ما فيهاش جرافيكس بس لسه انتوا هتخشوا على الجرافيكس الفتره الجايه بشكل اكبر. هنتعلم ازاي نثبت المكتبه بتاعه الجرافيكس اللي هي بتتصل بالاوبن جي ال عشان خاطر تعرف تدرو جرافيكس على الويندوز عشان تعمل الجيمز بتاعتك. ولكن ده في المحاضرة القادمة. إلى أن ألقاكم، لكم مني كل التحيات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.